وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون. دا د رست او د سیګا په مزمس کې ده. وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون. وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون. انت راضي؟ وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون. That's why. وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون. ولا بقول كاهن قليلا ما تذكرون. تنزيل من رب العالمين. ولا بقول ولا بقول كاهن قليلا ما تذكرون. تنزيل من رب العالمين. جواب. ولو تقول علينا بعض الأقاويل لأخذنا منه باليمين ثم لقطعنا منه الوتين. ولو تقول علينا بعض الأقاويل لأخذنا منه باليمين
لقطعنا منه الوتين. ٹھیک شو اس الجواب کی بس صرف یو پر العرشی. ولو تقول علينا بعض الأقاويل لأخذنا منه باليمين ثم لقطعنا منه